يبا. شو تريد؟ شو تريدين؟ فدوى اروح لك، اريد زاهي. زاهي؟ شو تسوين بي؟ اريد اغسل الماعين. تغسلين الماعين؟ إيه. اجي اغسل هناني؟ لا، عند البنغالية. انا بدال البنغالي، انا اكبر ماعون اغسله. بعد وين الرجوله؟ زاهي زيت ماكو عندي اشكال. اظل واقفه. بس زاهي؟ لا، زيت زيت، اريد اقلي باذنجان. الجوارين ما يردون شيء؟ لا لا. خليني اوصلك على سفري. لا حبيبي، فدوى لقلبك، تجيب لي الزيت. وين؟ هاك كمشي، تعالي وقفي. هذا الزيت، لا تروحين دقيقة. هذا بيش مشتري؟ هذا بصل. عمود بعد ما تجي. بس عندك خاولي؟ عندك هذا خاولي؟ بصل كأنه تفاح بعد. عندك خاولي؟ بس من ترمي مو تبكين. لا. دقيقة هسه اجيب لك. اكمشي. لا تروحين. لا. هاي يخلص من كيدنا. يا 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 لا حبيبي، يما اسم الله سودة علينا ويكون الله يخلف لي هيك طفل. تعال شيل لي اياهن وديني اياهن. شنو السالفة؟ أنا أبو الكرم والطيب. أنا حاتم الطائي، أنا أخو حاتم الطائي. صدق؟ لعد وين الرجولة؟ ظلي واقفة. راح اطلع لي الطخمة القرفات هني. اقول لك عندك مري؟ عندك مري؟ ها؟ عندك مري؟ عندي بس تمن. لا، يعني متزوج؟ يلا خذيه وروحي. اوكي، هسه راح اجيب البنغالية، شيلها. تريدين شيء؟ لا، فدوى لقلبك. اقول لك. اقول لك انت متزوج؟ اني؟ ليش؟ اوه، حتى راجدي مالك حلو. شنو هذا الولد يا رب؟ بعد وين الرجولة؟ عمي الباب اللي يجي مثل هيك ريح، فوته واستريح.